السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي، مرحبا بكم في قناة عالم الطيور. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى ألف خير. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نتعرفوا على طريقة تحديد جنس الطائر عن طريق ال ADN، واش أنثى ولا ذكر. قبل ما ندوزو للطريقة غادي نتعرفوا على شنو هو ال ADN. بالنسبة لل ADN أو الحمض النووي أو ما يطلق عليه الحمض النووي الريبوزي منقوص الأكسجين، هو عبارة عن جزيئات حيوية صغيرة جدا على شكل لولبي توجد في جميع الكائنات الحية، حيث تقوم هذه الجزيئات بتحويل المعلومات إلى شفرات ثم تخزين جميع المعلومات الخاصة بكل خلية حية لكل كائن على وجه الأرض. وهذا الاكتشاف ساعد البشرية في حل العديد من المشاكل كتحديد النسل، حل الجرائم والعديد والعديد. وفي حالتنا هذه سوف يساعدنا ADN على تحديد جنس الطائر عن طريق أخذ عينات من الريش. ومن أهم الخصائص ديال ADN هو أنه الجزيئات ديالو كتواجد في اللعاب، في الدماء، في الجلد، في العظم، في الشعر، تقريبا في كل شيء. وكيتميز بالمقاومة ديالو لجميع العوامل التحلل، التعفن، وحتى الحرارة والرطوبة. يعني ال ADN الجزيئات ديالو واخا من بعد الموت ديال الإنسان ومن بعد الموت ديال الحيوان كيبقى داك الجزيئات ديالو في الجسم ديالو وما كيتعرضوش للتلف. وهنا كيبان لافونتاج وكيبان الميزه ديال ال ADN. وهنا غنستعملوه ان شاء الله لتحديد جنس الطائر عن طريق اخذ كما ذكرت اخذ عينات من الريش. بالنسبه عندي هنايا 3 ديال الورقات وعندي هنايا 3 ديال الطيور. هاد الانواع ديال الطيور اليوم خدمت بالروزيلا هو اللي عندي فيه دابا مشكل باش نفرق بين الذكر والانثى، في حين الانواع الاخرى كلها نقدروا نفرقوا بسهوله. بالنسبه للكالوبسيت، بالنسبه للكروبيون، كاكاريكي، زيبرا، الجولدن، كاع هاد الانواع ساهلين باش تحدد الفرق بين الذكر والانثى. دابا اخواني غادي ناخذ الطائر الاول وغادي ناخذوا ليه الريشات ديالو. بالنسبه لهاد العمليه كتاخذوا الطائر كتشدوه بحال هكا ياك، كتحاولوا تقلبوا على الريشات اللي كاينين في الاسفل ديال الجسم ديالو، ويكونوا ريشات صغار باش ما يتالمش الطائر. فهمتي؟ انا غناخذ هنايا خاصنا ناخذوا 4 الريشات وغنوريكم الطريقه باش كنلصقوهم. واخيرا بعد ما لصقنا الكريشات كما كتشوفوا معايا هنايا، هذا هو لومبلاسمون ديال الريشات فين كنتحطوا، وهنايا جميع لي زانفورماسيون على الطائر. غير هنايا ليدونتيفيكاسيون نورمالمون خاصني ندير النيميرو ديال الباك، بويسك هذا ما عندوش النيميرو ديال الباك دونك كنت اوبليجي عليا ندير غير ان نون صافي، سميه وصافي. بالنسبه لهاد الكوبله راه ديجا مباقيه دونك ما عنديش فيها مشكل. بزاف ديال الناس غادي يتسائلوا منين جات هاد لافيش وهاد الورقه منين جات. هذه يا سيدي الا بغيتي تحصل عليها خاصك دوز بزاف ديال لي زيتاب، تدخل لو سيت كدير لونغوجيسترومون وكتخلص، كدوز بعدا واحد لي زيتاب وكتخلص، وديك الساعه كيعطوك لا مان باش تامبريمي هاد لافوي. وهذه اللي عنده هذه دونك راه مخلص، هذه كتخرج لك في حاله واحده الا خلصتي، ما خلصتيش ما عندكش كاع الحق تاخذها كاع، وما عندكش ما كايناش كاع فين تيليشارجيها في لو سيت ديالهم. ودابا اخواني اعزاء غادي ندوزو للبيسي باش نشوفوا في لو سيت كيفاش كنديروا لونجسترومون وكيفاش كنديروا البايمون ولي زيتاب كاملين اللي كندوزو باش تخرج لينا هاد لافوي. هذه الاخوان من بعد غادي نطويوها بحال هكا كما كتشوفوا معايا الاخوان. انا طويناها، اسمحوا لي حيت كنصور بيد وكنوريكم بيد. شتيها كنساليو كنطويوها
وكنصيفطوها بالبريد لادريس اللي كاينه في لاسبانيا، حيت هاد الشركه كاينه في لاسبانيا. فهمتي؟ عندي لادريس ديالهم، عندي كلشي. غنصيفطها عندك واحد 8 ايام ولا 10 ايام كيجاوبوك سير بلاص وكيعطوك دي دوني غادي تباز عليهم، حيت ميمكنلكش تخلي نتايا عندك اون كوبل تخليه مده طويله هو عندك بلا ما تعرف تذكر من النتوى، حيت كتضيع الوقت على والو. اللهم تخسر 100 درهم ياك وطرونشي وتعرف تذكر من النتوى، ولا غتبقى ديما في شكوك. خاصك في البلاصه طرونشي، هي ذكر هي نتوى، هي الكوبله كاينه يا ما كاملاش، وكدوز ليطاب الثانيه باش كتبريباريهم ليليفاج والبرودكسيون. بالنسبه للاخوان الطريقه باش كدير لونجسترومون، كتجي هنا كتمشي لمون كونط. ملي كتمشي لمون كونط هنا كتدخل لادريس ميل وكتدخل مود باس. الا ما كانش عندك كتجي كدير هنا كتصايب واحد جديد. هنايا كتدخل لي زانفورماسيون ديالك، هنايا الاسم العائلي الشخصي، هنا جيميل. كدير اونجستر اوتوماتيكمون، كتمشي لهاد لاباج، كتولي عندك اون باج ديالك بحال هادي. هنا كتدخل كتلقى لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك، وهنا كتلقى هنا خاصك تدخل وتزيد لادريس، حيت ملي كدير لا كرياسيون ديال الكونط ما كتزيدش لادريس. هنا خاصك تدخل وتزيدها. من بعد كتمشي تسيليكسيوني البرودوي اللي بغيتي. هنايا مثلا هذا هو اللي سيليكسيونيت انا. هنايا عندنا كل طائر ب 4.5 اورو. هنايا 7.5 اورو. هذه لونفوا رابيد، هذه الا كنتي بغيتي مثلا توصلك زانفورماسيون بزربه. اما حنا بغينا غير الطريقه العاديه. هنايا لاحظتوا معايا كل ما زدنا في لو نومبر ديال الطيور كل ما نقص الثمن، كاينين دي ريديكسيون. وكل ما زدتي عاوتاني كثر، بحال مثلا في هاد لوكا ديال 1000 طائر كينقصوا، كتولي 3.25 اورو. دونك هنا سيليكسيونينا هذا، زدنا في الباني. ها هو قال لك شنو لي فري ديال البور، هنا التوتال ديال البرودوي. دونك هنا سيليكسيونينا توتال برودوي 2. دونك هنايا غنمشيو باش نخلصو، ندير كوموندي. اوكي دونك كتخرج لك هاد لاباج عاوتاني. هاد لاباج شنو فيها على اليسار لي زانفورماسيون ديالك، يعني لادريس و لو نون لو برينو جيميل وكلشي. وهنا الليمن لي زانفورماسيون على لو برودوي لي سيليكسيونيتي. هنايا كاينين لاحظتوا معايا 3 ديال الطرق ديال باش تخلص، سواء بلا كارت بانكير، سواء بالفيرمون، سواء بالبايبال. دونك حنا في لوكا ديالنا ناخذوا لا كارت بانكير. هنايا 2 هنا كدير اشتي. يفوك كدير اشتي كتدخل لي زانفورماسيون ديال لا كارت بانكير ديالك. من بعد فين كتمشي كترجع لاباج داكوي. لاباج داكوي هي هذه ديالك، يعني لاباج ديال لو كونط ديالك. كتدخل هنا فوار مي زونفوا لو ريزولطا. هنا كتزاد واحد لالين، هذيك لالين هي اللي كتزيد فيها نتايا الطيور اللي بغيتي تصيفط باش ديستانغي وتفرق بين الذكر والانثى. هنا اون فوا كتدخل لي زانفورماسيون كيتكريا عندك واحد البي دي اف. ها ديجا انا درتها، ها هما تكرياو البي دي اف. البي دي اف فاش كتكليكي عليه كيخرج لك مثلا كنتي داير طائر، كتخرج لك 2 ديال لي باج فيها لي زومبلاسمون لا تحط فيهم ريشات، وباج زايده ديما كتكون زايده فيها لي زانفورماسيون ديال لادريس ديال لابو اللي غادي تصيفط ليه لي زيشونتيون. دونك سي سامبل. كنتمناو تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو، نتمناو نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوناش من الدعم ديالكم ومن اللايك والتعليق، وشكرا جزيلا.